السلام عليكم، كي نتوما؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنحضركم الحوته معمره بالروز. بسم الله على بركة الله. غنفتحوها. حنا فتحناها، غنرشها شوية د الملح، ندهنها، نعصر عليها الحمضه، كيدخل فيها الحامض مزيان والملحه، عاد غنشرملها. نعملها طالينكانة مسلا. هنا عندي 7 مطيشات، وعندي واحد مغرفة صوليس، واحد مغرفة الصلصة. هنايا مغرفة ونص د الفلفل غبرة، شوية د الملحة، مغرفة الكمون، شتيتو د الخرقوم، شتيتو د الشكنجبل، شتيتو د اللوزة، شوية د الزعفران. دابا غنخويهم على بركة الله. شوية د الملحة، المغرفه د الهريسه، الزيت مقطع، شوية السحتر، الزيت، هنايا عاد نطحن الفلفله، واحد الفلفله حمراء مقطعه، وشوية د الربيع، واحد البصله، واحد الورقة سيدنا موسى والثوم. غنطحنهم في الهشوار. ثم على حساب بغيتي تعمل الراس، بغيتي تعمل ثومه كاملة، واحد الورقة سيدي موسى والسحتر. هنا عندي غير قزبر بوحدو. كنعصر عليهم واحد الحمضه. كنعمل شوية د الهريسه عاود، وشوية د الزيت، كيفاش كتجي. كنطحن غير البصله والربيع والثوم وشوية د الهريسه وشوية د الملح والسحتر. صافي دابا غنخويهم هنا مع لاصوص. دابا غادي نخوي. بسم الله. ما كيعجبنيش الشغل بيدي، كيعجبنيش بالمغرف. دابا غادي نخلط. بسم الله. نخلط هادشي مزيان. غنعمل الروز. عندي هنايا الروز مسلوق. كنخلطو مزيان. عاد غنعمر الحوته. دابا غنعمر الحوته ان شاء الله يا ربي. بسم الله، نعمرها، نشرملها مزيان. غنزلها بلاطو. وداكشي ديالها غنكمل عليها التفريشه ديالو. كملت التشرميله كامله. دابا غنشبر فلفله خضراء حلوه، غادي نزوقها بها. اللي بغى يزوق يزوق، اللي ما بغاش ماشي مشكل، فهمتي؟ الفلفله اللي بغى يزوق يزوق، اللي ما بغاش ماشي مشكل، ماشي ضروري. المهم كتزوق الحاجة كتبان عاود مزيونه، فهمتي؟ الليمون والفلفل، فهمتي، على حساب. دابا غنقطع الليمونه غنزوق بيها. يعجبكم الزيتون مسير مقطع، كتزوق اللي عنده، هذاك اللي ما عندوش ماشي مشكل، ماشي ضروري. المهم غير تزوق عاود الحاجة كتبان مزيونه. وشويش د السحتر. شويش د السحتر. دابا غادي نعملها في الفران. السلام عليكم. ها هي وجدت، ها هي وجدت ساعة في الفران د الطياب و5 دقائق هيداك باش تحمرت. ايوا نتمناها تعجبكم، صحتكم وراحتكم وشكرا.